السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مبروك عواشركم، الله يدخل عليكم هذا رمضان بالصحة والعافية وطول العمر. المهم احبابي، عندنا واحد الدجاجة صغيرة وانا نديرها في الفران. غسلتها مزيان بالملح، ملحة وسكنجبير. هانتوما كي درت لها الطريقه، ها هي. ودابا حبابي درت الثومه، درت القزبر، درت شوية الخل، شوية الزيت، وغنبدا ندير في العطريه. هانتوما معايا حبابي، نوريكم. دابا غندير فيها شوية البزار، هانتوما شوية البزار. نديرها بحال مشوية في الفران، نبدلو شوية ونغيرو. ندير شوية الكمون، هذا سكنجبير نديرو حتى هو، ندير شويه. هانتوما حبابي، ندير شوية الكركم الخرقوم باش يعطي اللون. هانتوما حبابي، هانتوما ندير مليحة حسب الذوق. هانتوما حبابي شوية الملح، نديرو شوية الكمون، نخلط الحشوه ديالنا. اللي بغى يزيد فيها الزعتر يحط الزعتر شوية، يحكو بيديه. وتكيت الدجاجة ديالنا بالموس، هانتوما تكيتها كلها بالموس. ونزيد واحد هاد الخلطة تجي مشوية، تجي زوينة، فيها شوية الزعتر، فيها الثومه، فيها يجي زوين الدجاج. ونخلط الخليط ديالنا بحال هكا. هانتوما حبابي كي داير، تجي زوينة الريحة فيها من داك الشيء. ودابا نبداو ندهنو بالدجاجه ديالنا، نعمروها مزيان القنات من تحت الجلد. هانتوما نهزو الجلدة ندهنو من التحت. تكيتها بالموس، تقبتها بالموس باش تدخل معاها العطريه هادي كلها. نهزو هاد الجلدة هادي نمشيو مزيان، تيو العطريه داخل داخل الجهة الاخرى حتى هي. مشيو العطريه مزيان بحال هكا. هانتوما حبابي باش كتجي مشرمله غزاله. هانتوما هانتوما يلا نجيو جهة العين ثاني، نمشيو ونخليوها واحد شوية مرقده ترقد تشرب دوك العطور. وانا معكم احبابي. المهم احبابي غنديرو الدجاجة ديالنا في اللاطه، ها هي ترقدات مزيان. هانتوما احبابي تكيتها بالموس، تقبتها الطريقة درت بحال هكا. هانتوما احبابي كلها متقبه باش كيدخل الطياب. صحيديه. المهم هانتوما الطريقة ديال الدجاجة ديالنا ها هي، بيني لهم مزيان. هانتوما حبابي، هانتوما طريقه. ودابا غندير البطاطا، ندير البطيطه ديالنا، ندير فيها مشرمله في الفران، نقصو شوية من الزيوت. ندير شوية د الزعتر، نحط شوية د الزعتر، شوية د الزعتر، الزعتر كيجي مزيان. نزيد شوية ومرحبا بي. نحرك ونلوحو البطاطا ديالنا. نشرملوها. هانتوما حتى هي كدار في الفران كتجي زوينة، فيها الزعتر، شوية السودانية، الربيع، الثومه، كتجي وصحية. ملي كندير دوك الاكلات اللي كيبغيو الوليدات. هانتوما مرحبا بي. زدتي شوية، ها هي مرقده. شوفوا كتجي. دي اكله بغاو غير الدراري، ماما ديري لنا الدجاج، ماما ديري لنا البطاطا، قلنا نديروها ليهم. الحريره ما كيشربوهاش بزاف، كوكوط كتبقى، قلنا نديرو معاهم داكشي اللي كيبغيوه هما. هانتوما معانا حبابي. المهم احبابي خليتها رقدت شوية البطاطا ودرت فيها شوية السودانية. المهم غندير لها طاوه بوحدها، غنفرشها احبابي. هانتوما كي كتجي، نسرحوها ونخلوها طيب على خاطر تجي مشوية في الفران، تجي ناشفة وصحية. هانتوما احبابي تنخوي على هاد القامة. هانتوما بغيتيها بحال هكا؟ زيديها. ها هي كتفرش كاملة. المهم احبابي ها هي غنديرها في الفران الفوق، ها هي خليها طيب على خاطرها. هانتوما نخليوها طيب وهانتوما معنا حبابي. ودابا حبابي درت البطاطا ديالنا حتى هي طيب على خاطرها. ملي طيب الدجاجة من التحت غنهبطها، نهبطها لتحت ونطلع البطاطا الفوق، وهانتوما معانا. المهم احبابي حنا كملنا الدجاجة ديالنا محمرة. هانتوما احبابي كي جات مقرمله. هانتوما البطاطا جات ناشفة ومقرمله وغزاله. هانتوما شوية كيتشوب، شوية الدراري، مايونيز، والمسمن ديالنا ها هو. سلو، خبيزات ديال المحراش، براد ديال اتاي حبابي. كنديرو عا صغير على حساب ما كيشربوش، كنشرب انا براد على قياس. هانتوما حبابي والعصير ديالنا ديال الفراوله. وهانتوما كي جات محمرة وناشفه. هانتوما اللهم الفران مرة مرة. وخيركم في داركم احبابي. حنا كنبغيو نشاركو مع خوتنا. والحريره حيت ما كيشربوهاش ليا الدراري كنديرها مرة مرة، مرة مرة كتبقى ليا، كنشرب جبانيه كتبقى ليا. اللهم نديرو بحال هكا طياب اللي قسم الله، الله ديما النعمة وحفظها من الزوال. وعواشر مباركة عليكم اخوتي. مرة مرة كنبغيو نشاركوا مع الحباب والخوت. وما تنساوش ديروا like، commentaire زوين، الله يحفظكم. وهذا الشيء اللي كاين احبابي، ها نتوما.